السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كتشوفوا حنا في بيم دابا، وهذه هي اهم العروض اللي كاينه في هاد الجمعه. عندنا هاد المنظم هذا ديال العطريه اللي صراحة زوين وتدير 150 درهم، فيه خمسة د القريعات صغار كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، وفيه جوج خاصين بالزيت. هانتوما الشكل ديالهم، وفيه خمسة كبار، خمسة صغار، خمسة كبار منهم ديال الزاج ومغلفين بال inox. صراحة شكلهم زوين عمليين، هادو خاصين بالزيت بالسيبوره ديالهم. وكاين هاد الاناء هذا اللي كيدخلوا للفران، هاد les moules اللي كيدخلوا للفران فيه جوج دائريين، كاين واحد الكبير والصغير، هادو تيديروا 75 درهم، حتى هما زوينين والزاج ديالهم صراحة زوين. هنا نوريكم الصغير ديالهم، انتم شوفوا الصغير ما صغيرش يعني راه كبير، تقريبا بجوجهم كبار يعني ماشي داك الصغار. كاين هاد الغطاء ديال الناموسيه ديال الوليدات، كاين من القطن، كاين غطاء ديال الناموسيه مع الكويطه مع المخيده، الشكل ديالهم غزال وقطن 100%. هادو دايرين 180 درهم. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي، يعني اللي فيه اللي مزوق بزاف هو الكويطه، اما الاخرين راه اللون ديالهم بارد كما كتشوفوا. هانتوما شوفوا هادو الخديه وليزار كيجيو في هاد اللوين، اما الكويطه تجي مختلفة عليهم شوية. هانتوما في الصورة كتبين لكم. كاين حتى هذا شكله زوين، هذا خاص بالبنيتات. هانتوما كي كيبان، كاين ليزار والخديه والكويطه. هادو تيديروا البنات 180 درهم. كاينين فيهم بزاف د اللوينات. تقريبا هادو هما اللوينات اللي فيهم. كاين هاد ال protège-matelas اللي كيدير 130 درهم بلاصة وحده، وراه ليها البنات هاد الباندا يعني من القنوط بربعه، كيجي زوين وتيحافظ على الناموسيه، يعني كيحافظ على الماطله باش ما تتوسخش. كاينين هاد البيجامات اللي صراحة غزالين، هادو خاصين بالرجال، كيديروا 130 درهم، فيهم ثلاثة د اللوينات. كاين هاد الازرق مع ال gris، تيشورت اللي فيه الازرق وال gris والسروال فيه ال gris. كاين هذا تاني بيض والكحل. وكاين حتى هذا الازرق مع الكحل، صراحة زوينين وكم 100% قطن. صراحة اللي بغات ال cadeau لراجلها ولا اللي بغات تهلا في راجلها فها البيجامات في بيم، ورخاصين 130 درهم وقطن واعرين صراحة. نحاول نقربكم من الثوب ديالهم تشوفوا كيفاش داير، صراحة زوين قطن. كاينين البيجامات الخاصين بالنساء حتى هما فيهم 4 اللوينات. كاين تيشورت اللي مورد كما تشوفوا، كاين السروال، كاين تيشورت مع سروال نفس يعني ديال الرجال، غير هادو مختلفين في اللوينات وفي ديال الرجال احسن منهم صراحة. كاين هادي اللي فيها ال rose، كاين الازرق، ال rose، الخضر، وكاين الاصفر، كاين ال gris. هادو كيديروا 100 درهم. نشوف لكم شي وحده ونقربكم من الثوب كيفاش داير. المهم ديال الرجال احسن منهم، وحتى في الثمن راه ديال الرجال راه غاليين على ديال العيالات. يعني ديال الرجال دايرين 130 مقارنة مع ديال النساء اللي دايرين 100 درهم. هي وحده محلولة. السروال في الغوز كما كتشوفوا. وكاين التيشورت هو اللي فيه، هو اللي يعني مزوق. كيجي بهذا الشكل هذا. هما صراحة مبردين في الصيف، يعني باردين وزوينين. وهادو كنت شاركتهم معكم في الفيديو السابق، هاد les pots ديال النباتات اللي فيهم فيهم جوج د الاحجام. هنا بغيت نشارك معكم واحد شي طبيصات اللي يعني فيهم واحد التخفيض اللي زوين بزاف. هنا كاين هاد ال carafe اللي وشاركته معاكم، معاه واحد معاه 4 les gobelets تيدير 25 درهم. بالنسبة les jouets ديال الوليدات ففيهم برومو، كاين برومو في les jouets في الماكياج، خصوصا الماكياج يعني راه فيه واحد البرومو اللي زوينة بزاف. هاد العلب ديال التخزين، هاد القراعي الزاج فات لي وشاركتهم معاكم، صراحة زوينين تاهما، فيهم جوج شكيلات، كاينين هادو وكاين هاد الشكل الاخر. صراحة كينفعونا بزاف. كاين هاد المعالق كما كتشوفوا فيهم الصغار والكبار، مواس les fourchettes. كاينين هاد الصنيدلات اللي كنت فات لي وشاركتهم معكم في العيد، يعني بقاو منهم جوج اللوينات ها هما. كان فيهم واحد الكمية اللي كبيرة صراحة كياخذوهم الناس. كاينين هاد الطبيصلات هادو البنات راه الصغار، هادو دايرين 23 درهم، ولكن مقارنة بالكبار ففيهم تخفيض اللي واعر، ما بقاوش فيهم بزاف، دايرين ليهم 18 درهم. هادو البنات اللي دايرين لهم 18 درهم صراحة كبيبرين، ها دايرين فيهم promotion واعر. يعني الصغار شوفوا قداش دايرين 23 درهم، وهادو دايرين 18 درهم. هادو فيت لي. المهم كلشي هادشي راه.